السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كرات اللوتس من دون الشعرية باكستانية لأنها مش متوفرة عند الكل. طريقة كتير سهلة، بتعملنا كمية منيحة. طلعوا معي أكتر من 40 قطعة، طعمها جدا رائع. كتير بنصحكم تجربوها لعائلتكم ولضيوفكم. للمكونات بيلزم لنا 20 قطعة لوتس، بدنا نطحنهم بشكل ناعم. عم بستعمل لوتس هيدا النوع. أنا عم صور كل المنتجات لأنه كتير بيجي أسئلة بالتعليقات كيف شكل المنتج اللي عم بستعمله. بنحطه بالفرامة، فينا على الإيد بس بدنا ندقه بشكل منيح ليطلع معنا ناعم. ضروري ينطحن بشكل ناعم كرمال دغري يتكور معنا بسهولة. منخلص كل الكمية اللي عنا ومنحطها بالوعاء اللي بدنا نخلط فيه. وعندي هون كمان 20 قطعة من الدايجستيف، كمان بدي اطحنها بشكل ناعم. فيكن تستعملوا اي بسكويت دايجستيف، في كتير انواع مثل نوع الدايجستيف اللي بيناسبكن واللي بتلاقوه متوفر عندكن. اهم شي بهيدي الوصفة نوعين البسكويت اللي استعملناهن بدنا اياهم ينطحنوا بشكل ناعم كرمال يكون عنا كرات متناسقة ما يكون فيها تكتلات كبيرة. بالوعاء اللي بدنا نخلط فيه المكونات حطيت اللوتس المطحون والدايجستيف المطحون، وهلأ بدنا نخلطهم بشكل منيح مع بعضهم. منضيف عليهم علبة قشطة، ووزن العلبة 170 جرام. تستعملوا النوع اللي متوفر عندكم. وهلأ ليطلع طعم اللوتس أقوى عنا حضيف عليهم ملعقة كبيرة مليانة من زبدة اللوتس، بتيجي بهيدا الشكل. ما بدنا ندوبها، بدنا اياها تكون بحرارة الغرفة جامدة بهيدا الشكل. بالإضافة لربع علبة من الحليب المكثف المحلى. تستعملوا كمان النوع اللي متوفر عندكم. ما منكتر كتير حتى ما تطلع رخوة معنا وما تصير تتكور. هلأ بالإيد أفضل شي بالإيد حتى ندمج كل المكونات بشكل منيح. بدنا نخلطهم بشكل كتير منيح حتى تتشكل عنا مثل قوام العجينة بهيدا الشكل. تطلع معنا متماسكة على بعضها، منا كتير قاسية ولا إنها كتير رخوة، ودغري بتتكور معنا، ما في داعي إنه نبردها. دايما بهيدي الوصفات في حال طلعت معكم العجينة رخوة يعني بدها إضافة نوع من أنواع البسكويت اللي استعملناه. إذا طلعت كتير ناشفة يعني بدها إضافة شوية حليب مكثف محلى. دايما منضيف بالتدريج، ما منضيف كمية كبيرة. منشيل من العجينة اللي عملناها كمية متساوية ومنكورها بإيدينا بهيدا الشكل. المفروض إذا مشينا على المقادير بشكل مظبوط دغري تتكور معنا وتكون متماسكة بهيدا الشكل. منكمل على كل الكمية اللي عنا حتى نخلص كل الكرات. ونصيحة، ما تكبروا كتير الكرات، خلوا حجمها متوسط مثل ما شايفين هيك بالنسبة للإيد، كرمال كمان على الضيافة بتطلع أفضل بهيدا الشكل بس تتاكل وحجمها كتير منيح. منكمل لنخلص كل الكرات بهيدا الشكل. هالحلو كتير بينفع تعملوه إذا بدكن شي ينعمل بوقت كتير قصير ويعملنا كمية كبيرة لتتقدم. آخر خطوة بدنا نعملها، بنطحن شوية لوتس، بسكويت لوتس اللي استعملنا بأول الفيديو. نطحنه ناعم بنفس الشكل اللي طحناه قبل، ومنغلف فيه كل الكرات بهيدا الشكل. تتغلف معنا بسهولة، بتعطي شكل كتير حلو بالتقديم. منكمل على كل الكرات حتى تخلص الكمية كلها اللي عنا. وهلأ بعد ما خلصنا كل الكرات بالكامل بدنا نبردهم لأنه أطيب يتقدموا باردين، وبعدين بس يتبردوا بشكل كامل بتصيروا بتقدمون بس بدكن. وهلأ بعد التبريد هحطهم بصحن التقديم. منصفهم جنب بعض هيك بصحن التقديم، كتير بيطلع شكلهم حلو. للتزيين هحط زبدة اللوتس دوبها، فيكن دوبوها بأي مقلاية أو كسرول صغيرة متوفرة عندكن على حرارة كتير خفيفة، ما منقوي النار. مجرد دوب عنا بتكون جاهزة بهيدا الشكل. هحطهم بكيس بسكره منيح من فوق، وبدي قصه بفتحة كتير صغيرة ورفيعة من تحت، ما منكبر الفتحة كرمال يطلع معنا خطوط رفيعة. وبزين فيه الكرات بهيدا الشكل. وهيك وصفتنا بتكون خلصت لليوم. حلا جدا مرتب بكمية كبيرة وطعم كتير لذيذ. فعلا كتير ببيض الوجه قدام الضيوف والعيلة، وكتير بنصحكم تجربوه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اليوم،
بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.